دخلة خرجة خرجة دخل، دخلة خرجة خرجة دخل. وعادت الخرجة من جديد. السيد حمد القروي البارح في قناة نسمة قال أنه السبسي عنده 15 عام في التجمع واليوم يحب يقفز فوقه، يقصد أنه سي الباجي تجمعي، على أساس أنه سي حمد القروي كان في حزب البحري جلاصي قبل الثورة، donc هذاك علاش معناتها دار ينبر عليه. يا ودي كي سيدي كي جوادو طول عليها في برشا. يا ودي أنا أصلا ما كانيش حكيت فيه الموضوع هذا جملة، خاطر هما تجمعين في بعضهم وأنا مالي، معناتها أنا مدخلني فيهم. تبارك هاو normal عاد يجا عاد نهار اللي جماعة رفعت تحديات داروا على بعضهم، معناتها هكا هاو. رأي الكابتن فخاري كسر بعضه. قلب الورق قلب الورق. في ال côté الاخر شنو فما؟ السيد عدنان منصر كان ضيف البارح لمن يجرؤ فقط، باش ما نطولش عليكم. عنوان الحصة كان البارح الاعلان رسميا ولا بركة الله انطلاق الحملة الانتخابية للسيد المنصف المرزوقي في محاولة لتلميع اللي بقى من صوره نتاعو بعد اكثر من عامين في قصر قرطاج. معناتها voilà لخصت لكم من الاخر، معناتها juste للتذكير، معناتها للتذكير، معناتها واحد لازم ينتبه شوية على الحصة، معناتها هي في حد ذاتها. الحلقة الاولى عرفنا بعدها انه الثورة كذبه، معناتها هذه الخلاصة اللي خرجنا به قلنا normal. الحلقة الثانية تلميع لسيدي الشيخ، يعني normal بار على روحك. الحلقة الثالثة الارهاب حاجة تسخف والارهابي هو شهيد، هذا بدا يكثر هنا. البارح حلقة على سي المنصف المرزوقي، هذا هو الاعلام البديل بالرسمي، وكلنا معناتها كنا نتعلموا من الاعلام البديل ونعم الاعلام. قلب الورق قلب الورق. الفيديو اللي عملت buzz البارح على فيسبوك وعلى يوتيوب، وزيرة السياحة السيدة أمال كربول في les dunes électroniques عملت مداخلة مع السيد مراد القصري وزير الثقافة، حكيت بلغة الشباب بعيد على الكرافات بعيد على ال costume نتاع السياسة، تحسيله عملت MC أمال يا ووو. ما عادش كان تفرجتوا فيها ولا لا البارح، معناتها ناقص كان est-ce que vous êtes هذاك كان vraiment معناتها حاجة انا عجبتني، معناتها بصراحة حاجة تعمل 66 كيف بصراحة. مدام امان خممت في rubrique معايا اليوم الصباح، مرحبا معناتها كانت تحب معناتها تنضم، اكتشفت انه منشطه منشطه والله منشطه السيدة وزيره السياحة، والله يعطيها الصحة، معناتها نشطتهم هما تبارك الله، معناتها الشباب حاضرين وكله، هي ما كانتش بعيدة عليهم. Ça va عجبكم les dunes؟ حسيلو انا مستعد نخلي لها البلاصة نتاعي معناتها الصباح، ما عندي حتى مشكلة، معناتها ناقصين شوية نشاط déjà نحن في السياسة نتاعنا، هذاك علاش enfin سياسية عندها برشا نشاط وهذه حاجة باهيه. بقى مدام امال معناتها قاعد نحكي على الباهي ونعرف معناتها اللي مازلت معناتها ما حكيتش عليك برشا في الخارج، اسال الزملاء السابقين في الحكومات اللي تعداو تحكيوا لك، معناتها نحكي كان الباهي الصباح. معناتها من انذر فقد اعذر يا مدام. دخل خرجة خرجة دخل دخل، ههريك النهارده دخل صبح وليل ليل وصبح.